الناس تلملم أشلاء ذويها تدفنهم. وبهذا انتهى عصر عظيم استمر لخمسمائة ونيف من السنين. كانت هذه المدينة يردد اسمها في الصين وفي الأندلس، ويخضع لها الملوك والأباطرة، وكل سلطان وحاكم يحلم إنه اسمه يسك على عملة بغداد أو يذكر على منابرها. فأصبح أهل بغداد بلا متكئ يتكئ عليه، وأصبحوا بلا شمس يستضاء بها. أنا رائد غازي، وهذا بلاط بغداد.